شكون فينا ما كيعشقش هاد الاكلة الشعبية المعقوده، ولكن ماشي اي واحد كتصدق له. تبعوا معايا la vidéo حتى التالي. كتوجد في 5 ديال الدقائق وكتجي ناجحة. كتاخدي واحد جوج بطاطات كبارين ولا ثلاثة، كتسلقيهم القشور ديالهم، كتقشريهم، كتمعسيهم مزيان، ومن بعد كديري شوية د الملحة، شوية د الكمون، شوية ديال التحميره، واحد شوية ديال السودانية على حسب الذوق. هنا واحد شوية ديال المعدنوس كنقطعوه هكا طري وكنضيفو. كتبقاي كتمعسيها بحال هكذا حتى كتجانس. كنكورهم كويرات. هاد الكويرات بهاد الطريقة كي غتشوفوا خصهم يجيو السمك ديالهم شويش عالي. صافي كنبقى كنكور بهاد الطريقة هادي وكنمشي كنديرهم متساويين. هاد الطريقة ناجحة و5 دقائق كتكون وجدت وكتجي ناجحة 100% بلا بيض بلا حتى شي حاجة. صافي هنا وجدت، غنحطها في الفريغو تكونجولا. غناخذ واحد جوج معالق ديال ال force، غنزيد فيهم واحد نص معلقه كبيرة ديال الفلفله حمراء، شوية ديال الخماره الحلوة، وواحد شوية ديال الزعفران، وغنبقى نخلط هكذا بالماء. غنكون واحد الخليط كي غتشوفوا هكا كيجي شوية ما بين ثقيل وخفيف. خليه يرتاح على ما تجمد لي داك المعقوده. صافي هنا كنجبدها كنخلطها بداك الخليط، وهنا كديريها الزيت خصو يكون سخون وخاص الزيت يغطيها. انا هنا استخدمت غير كاسرولة باش ملي نحط المعقوده يغطيها الزيت بالكامل. صافي هنا كنبقى كنقليها حتى كتحمر وكنحطها هنايا. كي كتشوفوا كتجي ناجحة 100% وكتجي غزاله ما تشبعش منها، وبلا تعقيدات وبلا بيض بلا حتى شي كثرة المقادير. كتجي بحال الزنقة ولا احسن. جربوها وراه كتجي غزاله. وصافي هنايا غنكمل انا بالقلي الكمية اللي عندي كاملة، وهانتوما غادي تسمعوا كتجي مقرمشه وكيجي فيها واحد التقرميشه غزاله غزاله. هنايا انا قطعتها مازال سخونة. وصافي هذه هي المعقوده وجدت كاملة. وهنا غادي ندير واحد الساندويتشات هكذايا في les baguettes، كيجيو زوينين بزاف. نتمنى يعجبكم la vidéo. بالصحة والراحة، وما تنسونيش من حركة ال explore.